شوفوا لي هاي القطعة الإماراتية، قطعة كلش حلوة وراقية، والقماش درجة أولى. ظهرها أسود سادة، بيها شغل هنا، وبيها الأسود سادة هم نفسيتها، بيها أسود سادة، والردان هيك كلش حلو. هذا الموديل الأول، قياسات كاملة، قياسات كاملة، يلبس حتى وزن لحد وزن 100، 110 يلبس، 105 يلبس. شوفوا لي زين هاي القطعة الإماراتية الثانية، أردان كيبور مطرز، والأردان داخلية جوا. شوفوا زين هنا علاوة تكون أوضح. هاي القطعة الثانية. شوف المقطع الفيديو وما مسوي اشتراك بالقناة، خش سوي اشتراك. ليش؟ على مود من انشر تطلع لها البضاعة. اللي ما مسوي اشتراك وتشوف هاي العبي، خد اشترك بالقناة، سوي اشتراك بالقناة على مود من انشر تطلع لها البضاعة. اذا ما تسوي اشتراك ما تطلع لها البضاعة. شوفوا لها القطعة شلون حلوة وجميلة. شوفوا لي هاي الاسود السادة، قطعة كلش حلوة. شوفوا لي هاي الحزينة وعندها مناسبة او عندها قراية وتلبس هاي القطعة وتطب للقراية، حتى الملا يعوفوها. شوفوا لي اياها زين. اردان بالمناسبة ترى هي هنا بها طباقة بالردن، يعني من ترفعين يدش ما تطلع، رغم انه ايش قد عريضة هي الردن، بس بها طباقة بخلي الشاه هنا. الخام كوري درجة أولى. شوفوا لي هاي القطعة، شوفوا لي هاي القطعة. اللي تريد تشوف المقطع الفيديو خل تسوي اشتراك اذا ما مشتركة بالقناة، وسوي لنا like، اهم شيء like على مود من انشر تطلع لها البضاعة. شوفوا الردن مالتها، الشال مالتها كلش حلو، وياها هم شال وياها. سوينا like لا تنسون.